التكاثر الذي يدوم نفعه ويبقى أثره هو الاستكثار من العمل الصالح، فهو الذي لا يزول ولا يفنى. المال والبنون زينة الحياة الدنيا، والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. قال ابن القيم رحمه الله: أخبر الله عز وجل أن التكاثر شغل أهل الدنيا وألهاهم عن الله والدار الآخرة، حتى حذرهم الموت فزاروا المقابر إيذانا بأنهم غير مستوطنين فيها، وأنهم بمنزلة الزائرين ثم يرحلون عنها، كما كانوا في الدنيا زائرين لها غير مستقرين فيها. يا قوم، إنما هذه الحياة الدنيا متاع، وإن الآخرة هي دار القرار. وأصحاب النفوس الشريفة والهمم العالية والعقول الراسخة إنما تكاثر بما يدوم نفعه، فهي تغتنم حياتها القصيرة بجمع الحسنات ورفع الدرجات وتكفير السيئات لتستقر في أعالي الجنات. فهذا هو التكاثر المحمود الذي هو غاية سعادة العبد، وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. والاستكثار من العمل الصالح هو الأنيس في الوحشة والنور في الظلمة. قال صلى الله عليه وسلم: يتبع الميت إلى قبره ثلاثة: أهله وماله وعمله، فيرجع اثنان ويبقى واحد، يرجع أهله وماله ويبقى عمله. يا من بدنياه اشتغل وغره طول الأمل، الموت يأتي بغتة والقبر صندوق العمل.